السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة وصفات ميسون. وصفة اليوم إن شاء الله رايحة تكون حلوة الفرشيطة بشكل جديد، تجيه شيشة تذوب في الفم وسهلة التحضير. هذه الحلوة مطلوبة بزاف في الأعياد، نتمنى تجربوها وتنال إعجابكم. بالنسبة للمقادير عندي 125 جرام مارغرين طرية، نضيف لها نص كيس سكر جلاسي ما يعادل 70 جرام، وزوج مغارف كبار زيت. نخلط المكونات مع بعض مليح حتى يبيض الخليط، وهنا تقدروا تستعملوا الباتير. من بعد نضيف بيضة بحجم كبير وملعقة صغيرة فاني ورشة ملح. نزيد نخلط مليح حتى يدخل البيض ويولي الخليط كريمي. نضيف له نص كيس نشا ما يعادل 55 جرام، ملعقة صغيرة خميرة الحلويات. نكمل الخلط وفي الأخير نزيد الفارينة واللي هي زوج كيسان ما يعادل 300 جرام. هنا حجم الكيس المستعمل 220 مليلتر. نضيف الكيس الأول، أما الكيس الثاني نضيفه بالتدريج. حتى نتحصل على عجينة طرية قليلا، ما تنشفوهاش بزاف باش كي تعودوا تشكلوا فيها ما تتشققش. هنا نجيب الميزان ونبدأ نوزن فيها مباشرة. ندير في كل كرة 20 جرام، وكي نكمل كامل الكرات نحطهم في صحن ونغطيهم باش ما ينشفوش. واللي ما عندهاش ميزان تدير كرات بهذا الحجم، يكونوا شوي صغار. هنا نضغط على الحبة ونكربحها بين الكفين، يعني نخدمها مليح باش كي نشكلها ما تتشققش. نحط قطعة بلاستيك ونبدأ نشكل حربوش صغير. يكون بقيس 3 أصابع. من بعد نجيب الفرشيطة ونضغط على الطرفين بهذه الطريقة، ونرقق الوسط ما نخليهش خشين، لأنه الحبة كي تطيب رايحة تعرض شوي. نكمل نشكل كامل الحبات ونحطهم في صينية الفرن فيها ورق المطبخ أو تقدروا ترشوا القليل من الفارينة. ندخلهم للفرن على درجة 170. كي نشوفهم خضيوا اللون الذهبي من الأسفل نشعل لهم من الفوق، غير نشوفهم نشفون نخرجهم بلا ما يحمروا، لازم نخليهم يطيبوا بيض. هنا بعد ما طابت الحلوى كيما راكم تشوفوا تطيب اللون الذهبي من الأسفل ومن الفوق تبقى بهذا اللون. وبالنسبة للتزيين عندي 50 جرام شوكولا بالحليب ذوبتها على حمام مائي وما ضفت لها والو، وعندي أيضا القليل من نواة كوكو. نجيب بنسو صغير وندهن وسط الحبة بهذه الطريقة، ونحاول ما نخرجش على الحواشي. وفي الأخير نرش القليل من نواة كوكو أو كوكاو يكون محمص ومرحي. وهذه هي حلوة الفرشيطة بعد ما درتها في صحن التقديم. حلوة جافة اقتصادية تجي تذوب في الفم وسهلة التحضير. نتمنى تجربوها وتنال إعجابكم، وإلى الملتقى مع وصفة جديدة إن شاء الله.